أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاثه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا
جميعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. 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 قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسول فيقول ما أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب يوم يجمع الله الرسول فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جميعا.
فجمعناهم جميعا فجمعناهم جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستفزونه منه ضعف الطالب والمطلوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه أيحسب أن لن نجمع عظامه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجمع فأوعى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيهزم الجمع ويولون الدبر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا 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 أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا إنه من يأتي ربه مجرما إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم يموت فيها يحيا إنه من يأتي ربه مجرما فإن جهنم لا يموت فيها يحيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا ويوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا ويوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما ضلنا إلا المجرمون وما ضلنا إلا المجرمون
وما أضلنا إلا المجرمون وما أضلنا إلا المجرمون وما أضلنا إلا المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل إنا موقنون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل إنا موقنون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل إنا موقنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. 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 في جهنم خالدون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. جهنم خالدون. إن المجرمين في عذاب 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 جهنم خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أهم خير متبع والذين من قبلنا أهلكناهم كانوا مجرمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. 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 يعرف المجرمون بسيماهم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق الحياة ليبلوكم أحسن عملا. الذي خلق الحياة ليبلوكم أحسن عملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا لا يفرطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والذي لم في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالموت ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت تحيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من أراق وظن أنه الفراق
والتفت الساق إلى ربك يومئذ المساق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.